سلام سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير يا رب وصحتكم تكون مليحة. انا لاباس الحمد لله. جيت اليوم باش نشارككم بروتيني البسيط. هنا كما تعرفوا يوم الجمعة مليحة حاجة تكون فايره، كسكسي ولا دويده ولا تليتلي. انا خيرت دويده هذا اليوم. Bon كما راكم تشوفوا راح نحطها تفور. بعد ما درت la sauce تاعها حطيت الدجاج كما شفتوا، الحمص وبصل و les épices et tout. وهنا راح نقي السلاطه. لقيت عندي بلك حبه ولا زوز برك تاع الخيار، قلت علاه لا لا خلي نحطها. Bon شوفوا انا كي نحب نقية نحي بالمغرف كما شفتوني. وهنا خليته في الماء بعد ما غسلت السلاطه، وخليتها في الماء مع قطرة صغيرة خلاص تاع جافيل. وهنا راني قاعدة نقلب في الدويده برك باش يدخلها الفار مليح. Voilà هذا كان. هنا راني قاعدة نشرب فيها باش نزيد نردها تفور مرة ثانية. دويده يعني سهلة للتفوار، مرة زوز ثلاثة ça y est، parce que من بعد كيما تجمريها رايحة طيب مع التجمار بعد طيب، parce que رقيقه وطيب ليه ليه. هنا الفورة الثانية normalement عاودت نحيتها، راني نحل فيها غير بالمغرف تاع الحطب parce que سخونة. هنا بعد ما بردت شوي باش قدرت نقيسها. وهنا جيت حليت la sauce تاعي، نحيت وش فيها. البطاطا تفتتت لي كامل، وانا نشتي البطاطا نشتي نحمرها، mais لقيتها malheureusement لقيتها تفتتت لي، نحيتها l'essentiel. ونحيت الحمص اللحم وجمرت الدويده تاعي. وشوفوها لي راهي في صحن التقديم، الله الله عليها زوينة. شوفي انا مانيش مالفه ندير دويده حمراء sauce rouge، parce que حنا في دارنا jamais درنا التليتلي وثريده والدويده، jamais درناهم sauce rouge. Mais كي جيت لدار راجلي صافي لقيتو ياكلهم rouge، sauce rouge، وليت نديرهم كيما هكاك. المهم وهنا قبل bien sûr بنهار، هنا يوم الخميس كنت قلت خلي نحي عليا الخدمة هذه باش نهار الجمعة نتولى غير بالغدا برك، ما صافي ما نقسمش روحي على 60 حاجة. المهم هنا شوفوا لي الكراسة كانوا الله يبارك، ولدي الصغير كي ولدي الكبير بستيلو قلم رصاص واش يجي في يدهم يخربشوا. قلت المرة هذه لازم نوضع على روحي، لازم نبدا نخدم. درت شوية جافيل وشوية اومو، وكما شفتوا هنا غير بالخزم واني نحك فيهم. حق خرجوا لي bien، يعني ما حبيتش يعني ما تعبتش روحي يعني. وانا هذا ال tapis لقيتو دقاس، قلت خلي نلوحو برك ليه ليه في la machine à laver. شوفوا لي هذا ال produit هذا راني نستعمل فيه تاع ماجيك، روعه روعه روعه. Imagine البنات الماشينه تغسل وانت كي تشمي في الريحة مليحة خارجه، اقسم بالله. شوفوا القش يخرج روعه، يلمع يلمع يلمع. صافي ملي جربته ما استغنيتش عليه. دركا بالك راني مستعملة 8 ولا. ولا هزيت le tapis تاعي، قلت خلي نفوت سيقه خفيفة برك parce que الدنيا نظيفة، غير الولاد كيما ياكلوا غاطو ولا كي تعرفوا. Voilà هنا كملت الشطوره تاعكم، كملت مسحت الكراسة، بقالي الكرسي تاع ولدي برك، la chaise haute تاعو لازم حتى هي ندير لها ménage. المهم وهنا كي كملت رحت ضربت فيها تدويشه، الله الله الله. نشوفوا لي برك les produits اللي رايحة نستعملهم، وهذا ال déodorant اللي نستعمل فيها. ولبست هذا la robe midi demi-manches روعه، تهبل تهبل تهبل. Alors لا كي تتلبس تجي تسخف. وهنا البنات كي كملت جبت هذا المعطر، عطرت بها الدار والفراش، ريحته روعة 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 وإدمان، يدير غير ب28,000. راح تلقاوه في أي supérette راح تحوسوا عليه، قصدي تلقاوه. وهنا بعد ما كملت في الليل درنا سهرة خفيفة أنا الزوج الكريم. ما تنسوش تخليوا لي تعليق مليح كيما نتوما و j'aime. تهلاو في رواحكم، سلام.